بالعكس، انا اول عمل، ثاني عمل كنشتغل فيه في السيت كوم. من قبل منه كان سيت كوم بانغالو مع شوقي العوفير. هذا ثاني عمل ديالي في السيت كوم. انا ما جيتش باش نغطي على حتى شي واحد نهائيا، بالعكس انا جيت باش نبين شكون هي سكينه، نقول للناس voilà هي الموهبة اللي كدير سكينه، ها شنو كتعرف دير سكينه. كما شفتوها في الدراما تقدروا تشوفوها حتى في ال comique، غادي تعطي مزيان. فاش حنا كنجيو كنخدموا مع بعضياتنا، كل واحد كيكمل بعضياته مع الاخر، ماشي كتجي باش تحيد واحد ولا باش تطرق على واحد، بالعكس. ودنيا كنحييها من هذا المنبر لانها صديقه ديالي مفضلة ورائعة وانسانه طيبة وخلوقه، ويعني وعكس داكشي كامل اللي كنسمعوا عليها. هي بالعكس كانت كتعاونني، لا هي لا كاع الطاقم الفني والتقني اللي كان في السيت كوم. بزاف ديال المواقف يعني كنا انا ودنيا فيما كنساليو شي séquence ولا هادي كنتجمعوا في واحد القنيت عندنا تما في الاستوديو، هي في استوديو ديالي وانا في استوديو ديالي، وكنبقاو عاطينا الكتو كتو كتو كتو، قولي واش درتي وفين مشيتي وشحال خديتي هذا وشحال درتي هذا. donc اغلبية كيقول فيما كيدوي شي واحد كيقول لنا ها هما مجموعين، ها هما دوك الجوجات مجموعين، جوج الخطر. تابعونا في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا abonner في la chaîne YouTube.